هي مازن، يا بابا، ايه رايك في تصميم البيت الجديد اللي بعته لك؟ شفته. خير يا مازن، في ايه؟ في حاجة غلط يا بابا. البيت ما فيهوش ملعب تنس. ملعب التنس اصل يمكن نسوا يبعتوا الصور، خليني اكلمهم. من غير ما نكلم حد يا مازن. انت لازم تسمعها مني قبل ما تسمعها من حد غريب. يا بابا. لا، دونت سيت. اعذرني يا مازن، بس حقيقي انا حاولت. مش هصدق غير ما اسمعها منك. البيت الجديد ما فيهوش ملعب تنس. يعني ايه ما فيهوش ملعب تنس؟ للاسف البادجت بتاعتنا ما كملتش اكتر من البول. البادجت. انت عارف ان عادل صقر صاحبي بتوع توكيل العربيات كان بيسألني من كام يوم يعني ايه بادجت يا مازن؟ انا اسف يا ابني، سامحني. اول مره احس اني عاجز، اول مره احس اني مكسور، اول مره احس اني فقير بجد. لما انت عارف مستواك وقدراتك يا بابا، ليه خلفتني؟ ليه جبتني الدنيا وانت مش هتقدر توفر لي ملعب تنس في بيتنا؟ انا تعبت يا مازن، تعبت واتبهدلت. انا مش زي ما انت فاكرني يا ابني، انا ما اتولدتش كده. انا قعدت لحد 18 سنه ما عنديش برايفت جيت. يا تخيل. لو سمحت يا بابا، مش لازم حد يعرف الموضوع ده. انا عارف، انا بس صعبان عليا نفسي، صعبان عليا العيشه اللي احنا عايشينها دي. ما تقولش كده يا بابا، استغفر ربك. لازم نبص ونفهم ونحس بالنعمة اللي في ايدينا. لازم نحمد ربنا على كل شيء. يمكن ما عندناش ملعب تنس عالمي في بيتنا، بس على الأقل زها حديد صمت لنا البسين الأولمبي في البيت. زها حديد. بالنسبه لموضوع البسين الاولمبي ده، لا يا رب خدني، ما تخليش اعيش الايام السودة دي. لا لا لا، انا مش اب. اعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بكم في حلقه جديده من برنامج الدحيح. ايه ده يا ابو احمد، انت بتسرف عليا؟ عايزين، انا قلت اتوب كده ونبدا جيم مع بعض كده. عزيزي 15 لب. عزيزي المشاهد الجميل، جهز فشارك وتعالى معايا، يلا نطلع سنه 2006. اعذرني لو اليوم حر شويه لان احنا في 31 اغسطس، ولكن صدقني الحدث يستاهل. بطوله امريكا المفتوحه للتنس. بنحضر اخر ماتش في مسيره النجم الامريكي اندري اجاسي، اللاعب اللي كان وقتها عنده 36 سنه. اجاسي وقف يحيي الجمهور وهو جاهز للعب، ولكن تحت هدوم التنس ناصعه البياض كان في معركه مظلمه جدا بتدور بينه وبين جسمه. اجاسي دخل البطوله وهو بيعاني من اصابه مزمنه في ظهره، وكان تقريبا قبل كل ماتش بياخد حقن مسكنه. في الدور الثاني قابل النجم القبرصي ماركوس باجداديتس. الماتش ده يا عزيزي كان ملحمه، فضل مكمل 4 ساعات. خلص امتى؟ خلص بعد نص الليل. الموضوع في اول ساعتين بيبقى ماتش حماسي وماشي كويس، بعد 11 ونص الموضوع ما بقاش بيضحك. الشباب طولت قوي في الماتش، 4 ساعات تيك ده كتير. فين وفين لما الماتش بيخلص، وزي ما بيحصل في التنس الاثنين بيتقابلوا عند الشبكه، بيسلموا على بعض بالشياكه. بس اول ما خرج الاثنين لعيبه من الملعب كانوا على نقالات في غرف العلاج الطبيعي بيصرخوا من الالم. بيصرخوا ليه يا ابو احمد؟ هو ملعب التنس ده يجي حاجه من الكوره دي؟ حته كام متر في كام متر عمالين يجروا فيها قصاد بعض، حتى ما يلمسوش بعض. عزيزي خليني اقول لك ان لاعب التنس في المتوسط في ماتش زي ده ممكن يجري له 12 كيلومتر. ده غير طبعا التركيز الذهني ومتابعه الكره بالعين، استراتيجيه اللعب ومقابله الخصم وكل الكلام ده. ده غير الضربات القويه لازم تبقى دقيقه. نرجع عزيزي للماتش بتاعنا. الماتش خلص بفوز مين؟ اجاسي، وزي ما قلت لك بصعوبه شديده على مدار 4 ساعات. الماتش ده يا عزيزي هيكون اخر مباراه في مسيره واحد من اعظم اللعيبه اللي لعبوا تنس على الاطلاق. اجاسي بنفسه هيحكي لنا بعد كده تفاصيل اليوم ده من اوله. هيقول انا صحيت الساعه 7 الصبح مش عارف انا فين وانا مين. الاحساس بالضياع ده مش جديد عليا، بس المره دي اعمق. ببص حواليا لقيت نفسي على الارض مش على السرير. الارض بقت اريح كتير لظهري من السرير. بعد ما بفوق بعد ل3 واخد نفس عميق واتكور على نفسي كده زي الجنين واستنى لحد ما الدم يدور في جسمي تاني عشان اقدر اقوم. انا كنت شاب عندي 36 سنه بس صحتي 90. بعد 30 سنه من الضغط النفسي والتنطيط والجري جسمي ما بقاش جسمي وعقلي ما بقاش ملكي. اول ما بفتح عينيا بحس ان انا غريب وبفضل اراجع في الاساسيات بسرعه. انا اسمي كذا، مراتي اسمها كذا، عندنا ولد
وعندنا بنت. احنا دلوقتي قاعدين في فندق في نيويورك وانا هلعب اخر بطوله في حياتي. واسمع دي، هيقول انا بلعب تنس بالرغم ان انا بكرهه من كل قلبي وبكرهه من زمان. دي المقدمه اللي اجاسي بدا بيها حكايه سيرته الذاتيه اللي نزلت باسم اوبن سنه 2009. اجاسي بيقول وهو عنده 7 سنين كان تحت سيطره اب قاسي مهووس بالتنس. اب شاف في اجاسي الموهبه فقام محول حياته لمعسكر تدريب. في مره الاب دخل عليه كده جايب له جهاز شبه التنين. الواد فرح افتكرها لعبه هيلعب معاها يكسرها ويبوظها، اتاريه جهاز رامي كرات بيرمي كور بسرعه مجنونه في جميع الاتجاهات بشكل عشوائي. الاب كان بيجبر ابنه انه يضرب الاف الكور يوميا كل يوم. ابوه كان بيقول له ان انت لو ضربت 2500 كره في اليوم هيبقى انت كده بتضرب تقريبا مليون كره في السنه، وانا اظن اللي يضرب مليون كره في السنه لا يمكن يتغلب. اندريه بيقول ابويا ما كانش عايزني بس اضرب الكور، لا ده كان عايزني اهزم التنين اللي بيرمي كور ده. فانا ازاي اقدر اكسب حاجه عمرها ما بتتعب؟ كمان ابويا رفع الشبكه 15 سم عشان تبقى اصعب عليا، وراح قايل لي اللي يقدر يعدي الشبكه ام 15 سم زياده دي يقدر يعدي شبكه ويمبلدون وهو مغمض. الحقيقه ان ابويا عنده حق، اللي هيضرب مليون كوره واللي هيعدي الشبكه الدورين زياده دي اكيد هيبقى اسطوره في التنس. بس في مشكله صغيره يا حاج، انا اصلا مش عايز اروح ويمبلدون، مش عايز اعدي الشبكه بتاعتهم. انا كل يوم بسال نفسي هو في حياه تانية غير التنس؟ يمكن يبقى في اطفال في حته ما في العالم بيضحكوا بره البيت ده، اطفال تانية بيحتفلوا بالاعياد وبيتفسحوا، انما انا بقى واقف طول اليوم ماسك مضرب وبلاعب تنين ما بيردش عليها اصلا. بالرغم من نجاحه وشهرته الا ان اجاسي عاش سنين من الوحده والضغط والضياع. في التسعينات مثلا ترتيبه نزل للمركز ال 141 ودخل في دوامه مخدرات عشان يحاول يلاقي نفسه. وحتى لما كان في قمه شهرته ما كانش بيحب صورته كلاعب تنس ولا حتى كان بيحب لبس التنس. مش فاهم ايه كوبايه جوهينا اللي سارحه في حته خضرا دي، حتى قصه شعره الشهيره كانت باروكه. باختصار اجاسي كان شخص تعيس بيحاول يلعب دور البطل، مش البطل اللي هو عايز يشوفه، لا اللي الناس عايزه تشوفه، بطل لجميع الناس اللي هو. حكايه اجاسي يا عزيزي حكايه صادمه، مش بس لانه شخص ابوه حوله لمشروع تجاري ومصدر مكاسب ماليه واجتماعيه، لان الحكايه دي بتكسر اول انطباع ممكن تاخده عن التنس انها رياضه كده فرفوشه، ناس لابسه ابيض في ابيض بتلعب في جناين بيلعبوا في الشمس، ساعات رولكس سبونسر شيب، ناس اغنياء بتحضر. بص حتى اسامي البطولات في الكوره مثلا الملحق المؤهل لتصفيات دوري ابطال اوروبا، انما في التنس بطوله استراليا المفتوحه اي حد يجي. بتلعب باسكت يا كابتن اتفضل مفتوحه. انطباع بتاخده على انها رياضه سهله وترفيهيه وهاديه، رياضه ناصعه بلون ازياء لاعبيها، مش منافسه عزيزي انت بتتفرج على اعلان مسحوق، ناس عرقانه ولسه التيشيرتات بيضاء. اجاسي بيكشف لنا في كتابه عن قد ايه ضغط الانجاز في التنس ممكن يبقى مدمر، وان كل ماتش في ذاته يعتبر معركه نفسيه قبل ما تكون رياضيه. مثلا في التنس احنا مش فريق، مفيش 10 معاك يزقوك لو انت تعبان، مفيش تعمل كده تتبدل، مفيش الاوبشن ده، انت بتلعب في الملعب لوحدك لساعات، مفيش حد جنبك غير الواد الصغير اللي بيمسك الماوس الشمسيه ده. طول الوقت انت بتفكر لوحدك، طول الوقت انت بتجري لوحدك، بتلعب في مساحه محدوده جدا، ممنوع تتكلم او تلوم حد غير نفسك. هنا يا عزيزي انت كان لازم تسالني هل التنس فعلا رياضه قاسيه لدرجه انها تكره احد ابطالها فيها؟ وهل فعلا التنس وسيله للترقي الاجتماعي لدرجه الهوس اللي عند ابو اجاسي كده؟ طب ابو احمد حلو قوي الاسئله دي، انا اعتبر ان انت جاوبت عليها وقلت والله يا عزيزي دي اسئله صعب نجاوبها من غير ما نذكر تاريخ الرياضه. انت بتقلدني يعني؟ انا بتكلم كده بجد. دي يا عزيزي اسئله صعب نجاوب عليها من غير ما نرجع ونحكي حكايه التنس كرياضه، رياضه لها جذور تاريخيه واجتماعيه اعمق بكتير مما تتخيل. ماشي كمل يا ابو احمد كمل. لو انت يا عزيزي من محبين الفن عايزك تبص معايا على لوحه حلوه. دي لوحه ديس اوف هايسنس، رسمها الفنان الايطالي جوفاني باتيستا تيوبولو، ده واحد من اشهر فنانين اوروبا في القرن ال18. موضوع اللوحه مقتبس من كتاب اسمه التحولات، كتاب بيحكي النهايه المأساويه للشاب هايسن. على حسب الاسطوره الشاب ده وهو بيرمي القرص في مسابقه رياضيه، القرص هبط في دماغه فمات. الاله ابولو حاول ينقذه ففشل، فقام عمل ايه؟ حوله لزهره. عمك جوفاني رسم الزهره في ركن اللوحه بشكل بديع، بس قام لعب لك في القصه شويه ورسم مكان القرص كره تنس وركت، في اشاره ان الكوره هي اللي قتلت هايسنس. كمان هنلاقي في اللوحه كوره تانية باين من وضع صوابعه انه كان ماسكها من قبل الحادثه، وفي الخلفيه في شبكه تنس ورا الناس. مالكش في الفن؟ ما بتحبش اللوح؟ تيجي عايزين نروح للادب؟ اسمع ان بعض الناس بصراحه بيفضلوها عن العلم. نروح للادب فنلاقي حدث في مسرحيه هنري الخامس لشكسبير لما قدموا سله من كرات التنس للملك، كنوع من السخريه منه انه عيل صغير كوتشي وان انت يا حبيبي غير مؤهل للحكم، انت غير مؤهل للحكم. اللوحه اللي بحكي لك عنها والمسرحيه كانوا دليل دامغ ان اللعبه بدات من قرون، ناس بترجع بدايتها لايطاليا وكانوا بيسموها بالاكوردا، وده لان الكوره لازم تعدي فوق حبل مش شبكه زي دلوقتي. في مؤرخين بيقولوا ان التنس بدا في القرن ال12 وتحديدا في الاديره شمال فرنسا، وقتها ما كانش لسه في مضارب، كانوا الرهبان بيلعبوها بكف الايد كده بالاقلام بيلطشوا الكور، ومن هنا جت التسميه الفرنسيه للتنس الجو دي بون، يعني لعبه الكف. لعبه الكف جو دي بون. واحده مع الوقت يقال ان الناس بدات تستخدم قفازات بدل الايد جلافز. بعد كده ظهرت اول مضارب خشب في القرن ال16. كلمه تنس فبيرجح انها دخلت الانجليزيه في القرن ال14، واصلها الكلمه الفرنسيه تنز اللي معناها خد او استلم. عزيزي والنبي بقى تنس بالك من نفسك. ابو حماد ايه الافات الرديئه دي؟ يعني عزيزي بدل ما اقعد ساكت. تنس كانت هي الجمله اللي بيقولها السيرفر اللي بيعمل الضربه الاولى، واللعبه مع الوقت اتشهرت بقوه بين نبلاء فرنسا
فرنسا وانجلترا، والنبلاء بس لانها كانت بتحتاج ميزانيه كبيره لملاعب مقفوله وضخمه. الملك هنري الثامن مثلا كان مدمن جدا للعبه دي لدرجه انه بنى لها ملاعب خاصه جوه واحد من قصوره، هامبتون كورت. مع الوقت التنس بقت رياضه مرتبطه بالطبقه العليا، بتديهم مساحه ان هم يتواصلوا مع بعض، يعملوا تحالفات وشراكات وعلاقات نسب، كل ده في معزل عن اعين العامه. التنس يا عزيزي كان مسيطر جدا زمان. خليني اقول لك ان سنه 1537 ما كانوش لسه اخترعوا البيض المسلوق، صناع الكور عملوا نقابه اسمها البوميرز، دي نقابه لصناع كور التنس. الكور وقتها كانت جلد محشيه فر، وده خلاها كور تقيله جدا زي البيسبول، لو كانت اتخبطت في حد كان ممكن يتصاب جامد، زي الحاله اللي فيها هايسنس في اللوحه كده. بعدها بكام سنه 1571 اتاسست نقابه للاعبين في فرنسا. ايوه يا عزيزي، نقابه الكوره اتعملت قبل نقابه اللعيبه ب 40 سنه. تظبيط الشغل اهم من الشغل بكتير. عشان نشوف سنه 1596 باريس وهي فيها حوالي 250 ملعب تنس بيشتغل فيهم اكتر من 7000 شخص. كتير من ملاعب التنس دي لسه موجود لحد النهارده. طبعا اشهرهم انهي قاعه تنس، ملعب التنس اللي موجود في قصر فرساي. ارجع بقى حلقه الثوره الفرنسيه يوم 20 يونيو، هذه القاعه شهدت سنه 1789، انا بقولها كده عشان احفظها كده، اجتماع لو تفتكر اعضاء من الطبقه الثالثه، الطبقه اللي كانت بتمثل الشعب، لما الملك قفل عليهم البرلمان وقال لهم ما حدش هيجتمع هنا، فراحوا لمين بعض في ملعب التنس وقامت الثوره. وقتها يا عزيزي هيعملوا قسم هيعرف بعد كده بقسم ملعب التنس، ودي النقطه اللي بيعتبرها المؤرخين نقطه البدايه الحقيقيه للثوره الفرنسيه. ده يا عزيزي كان بلغه التنس سيرف الثوره. في طبعا بعد كده نابليون واندر الثوره الفرنسيه كلها، وفي يوم وليله اللعبه اللي كانت وسيله لترسيخ الطبقيه بقت رمز لكسر قيودها. وفي بدايه القرن 19 التنس بدا يخرج بره حدود القصور، وبشويش بدا يتحول لرياضه عندها شعبيه كبيره، رياضه بيلعبها الناس من كل الطبقات في كل حته. واحمد معلش انا عندي سؤال، انا حاسس الرياضه دي بالنسبه بقى الرياضات عمرها مبكر شويه، وبرضه كل من عامه الناس ما بحسهاش جذابه لعامه الناس، فايه سبب في انتشار هذه الرياضه بهذا الشكل الجنوني خاصه في هذا الوقت المبكر نسبيا في التاريخ؟ ما شاء الله عليك يا عزيزي، بجد حاسس انا قاعد مع سيد جوبيل، والله حسنين هيكل امامي، ناقص تقول لي تجليات وارهاصات والوضع الاقليمي الجيوسياسي. خليني اقول لك ليه التنس انتشر بهذا الشكل. في كتابه People's History of Tennis بيفسر الكاتب ديفيد بيري انتشار وتطور لعبه التنس، وبيرجع هذا الانتشار لسببين. السبب الاول يا عزيزي هو اختراع آلة جز الاعشاب سنه 1827. لما بقينا نقدر نحلق للجنينه في اي وقت، بقى سهل يبقى عندك حديقه في اي مكان، الكوره تطب عليها ترجع تاني. وده ياخدنا للسبب الثاني وهو اختراع المطاط المعالج سنه 1844. ده يا عزيزي الاختراع اللي خلى الكور تبقى مرنه ومناسبه للعب في الجناين. ديفيد وثق اول ماتش للتنس الحديث يوم 6 مايو سنه 1874، اول ماتش يتلعب على العشب على النجيله، والماتش ده يا عزيزي كان في لندن. صاحب الفكره كان وولتر وينغفيلد، ضابط ارستقراطي انجليزي دماغه كلها بيزنس، ما ذاكرش استعمار زي زمايله التانيين، ولكن الراجل ده كان مركز في البيزنس. قرر يخترع لعبه سماها تنس العشب اللي هو لون تنس. وولتر وينغفيلد جهز ملعب شبه الساعه الرمليه، وقام جايب شبكه بس كانت شبكه عاليه شويه ومضارب خشب وكور مطاط، وراح عازم 3 يلعبوا معاه ماتش زوجي. بدا اللعب بينه وبين صحابه، فالناس بدات تتجمع وتتفرج. اللعبه كان باين عليها من بعيد كده بسيطه، كل مطلوب منك ان انت تضرب الكره بالمضرب تعدي من فوق الشبكه وتنزل في الملعب. بس زي ما اي حد لاعب تنس عارف كويس قوي ان ده مش سهل خالص. اتضح ان الموضوع صعب جدا، الكور كانت بتخبط في الشبكه او بتطير بره خالص، وسط ضحك وسخريه وتهزيء اعضاء النادي، ده غير الصحافه اللي كانت متاكده ان اللعبه دي مش هتكمل. ولكن المفاجاه يا عزيزي ان التنس هيكمل وينتشر انتشار النار في الحاجات، وخلال سنه التنس كان موجود في كل حته في بريطانيا. بعدها التنس بقى ترند في العالم كله وفضلت شهرته تزيد. واحمد انا حاسس ان الكلمات مش ماشيه مع الكلمات، انت عمال تقول لعبه صعبه وجديده والناس تريقت عليهم، بس في الاخر انتشرت. ازاي فيها كل العيوب والعبر دي ومع ذلك بتنتشر؟ والله يا عزيزي الاجابه بسيطه، اللعبه بالرغم من صعوبتها كانت ممتعه ولطيفه، ده غير كمان ان ادواتها كانت متاحه. ولكن في اجابه تانية اهم واعقد، وهي ان المجتمع كان وقتها جاهز للتنس. خد بالك يا عزيزي احنا في اواخر القرن 19، شكل بريطانيا بيتغير والصناعه عماله تزيد حوالينا، حجم الطبقه الوسطى في المجتمع عمال يكبر. على حسب عالم الاجتماع روبرت ليك، ملاعب التنس كان هي المكان اللي بيتقابل فيه طموح الطبقه الوسطى مع قلق الطبقه العليا. دول بيتفرجوا على الاغنياء اللي نفسهم يبقوا زيهم، ودول بيبصوا على دول وهم خايفين انهم يجوا ياخدوا مكانهم. اللعبه سمحت لاصحاب المهن ان هم يقابلوا النبلاء في ملعب واحد ويلعبوا مع بعض في جو رياضي وراقي. خد بالك ان التنس كمان اتسوق له بستايل فاخر. وولتر برضه كان ماركتير شاطر، جهز الطقم بالكامل، الشبكه والمضارب والكوره، وراح حاططهم في صندوق شيك باكج، وعمل اعلانات بكي ووردز جذابه جدا للتنس. ابتدى يتكلم في الجرايد على ان التنس لعبه النبلاء، ويتقال ان اللعبه مفتوحه للرجاله وللستات، كمان بتتلعب في اي جنينه في اي مساحه. فبالتالي الناس حبوها وحسوا انها لعبه فرديه مثاليه، مش لازم اعمل جروب واتساب فيه 12 واحد عشان صحابي يجوا الحجز، وفي الاخر ما بيعتبش الحجز غير 2. بالمناسبه انا مش منهم، انا بعمل جروب بس. الناس كانوا وقتها شايفين كمان ان لعبه التنس لعبه خاليه من الخشونه. خد بالك ان قبل كده معظم الرياضات كانت بتعتمد على القوه البدنيه واللعب الجماعي، انما التنس كانوا بيقولوا ان هو لعبه بتتلعب بالعقل قبل الايد، لعبه عقل بس مش ستاتيك زي الشطرنج، لا دي فيها اجواء كرنفاليه بتشجع على المرح والاستعراض. حتى الاساوسه يا عزيزي حبوا التنس،
فتحوا ملاعب للشباب في ساحات الكنايس، وقالوا ان اللعبه دي فيها اخلاق وبساطه ولطف. كمان التنس كانت من اوائل الرياضات اللي شجعت مشاركه الستات فيها. خد بالك كانت خطوه غير معتاده في الوقت ده. التنس مش بس غير شكل الرياضه، ده كمان غير مفهوم الرجوله. بعد ما كانت صوره الراجل الجامد اللي ما بيهزرش اللي بيشارك في رياضات عنيفه، الترند الجديد ان هو يبقى راجل حساس مفكر مثقف، واقف لابس ابيض في ابيض تحسه في صلاه الجمعه، واقف في ملعب التنس وشه ان هو زي البدر، بيحب يلعب تنس مع البنات. وخليني اقول لك يا عزيزتي حاجه ليك انت، توك ما افتكرت تجيب سيرتي في اخر الموسم. الفكره انا بجيب سيرتك كتير، انت اللي ضلاليه ومفتريه. ايوه ابو حميد اديها على دماغها، بس يلا انت والنبي مش طايق من عيب حاله فيروز. لا انا عزيزتي اقول لك التنس حلو ليه. التنس من اكتر الرياضات اللي الستات لمعوا فيها بقوه، بقى عندهم نجمات ليهم جماهيريه ضخمه زيهم زي الرياضيين الرجاله بالظبط. عندك ماريا شرابوفا وسيرينا ويليامز وغيرهم. ما ننساش طبعا نجمتنا التونسيه أنس جابر اللي وصلت تصنيفها رقم 2 على العالم، اللي هو اعلى تصنيف يوصل له لاعب او لاعبه عربيه في التاريخ. وفي ميار شريف نجمتنا المصريه الصاعده اللي وصلت لتصنيف 31 على العالم. المهم تنس العشب انتشار سريع جدا كهوايه للطبقه الوسطى العليا، بقى في ناس عاديه ممكن تلعبه، مش بس رجال اعمال وهم بيدمروا احلام الشباب. احمد سعيد ابو غني عزيزي كان بينتقد بالتنس، بالمناسبه عزيزي حط صورته هنا. وبعدها بدات تتنظم بطولات في كل حته في انجلترا، وخليني احكي لك على واحده من اهم هذه البطولات. سنة 1877 نادي اول انجلاند كلاب اللي موجود في ضاحية ويمبلدون جنب لندن قرر ان هو ينظم بطولة وطنية لتنس العشب. هنري جون صاحب الفكرة هو حكم البطولة، وهو اللي قعد مع المنظمين عشان يظبطوا قواعد اللعبة. استبدلوا ملعب الساعة الرملية بملعب مستطيل 30 في 60 قدم، ووطوا ارتفاع الشبكة شوية، وغيروا نظام حساب النقط لنظام الجودي بوم الفرنساوي. عشان كده يا عزيزي المشاهد كل ما بيتفرج على التنس بيتوه مش عارف كام والمين وازاي. الجيم 4 نقط بس ما تحسبوش 1 2 3 4، لا بيتحسبوا 15 30 40 ونقطة الجيم اللي هو يا عزيزي ده مش سكور، ده اجره. لو اللاعب كسب 4 نقط ورا بعض فاول نقطه هتبقى محسوبه له 15-0، جاب نقطه ثاني بقى 30-0، جاب نقطه ثالثه بقى 40-0، رابع نقطه الجيم. اللاعب كمان لازم يكسب له 6 جيمات عشان يكسب مجموعه، وعشان يكسب الماتش محتاج يكسب مجموعتين. ثانيه واحده يا ابو احمد، ايه النظام المعقد ده؟ مش فاهم اي حاجه. انا محتاج اخلص ورق كتير قوي عشان اكسب في الاخر. وايه 15 30 40 دي؟ وايه 15 لاف؟ هو مين اللي بيمول الكلام ده؟ والله يا عزيزي ما حدش عنده اجابه واضحه ليه سيستم الارقام كده، ولكن اقرب نظريه بتقول ان سيستم النقط ده جاي من الساعه، كل نقطه بتساوي ربع ساعه، 15 30، وبدل ما يقولوا 45 قالوا 40 عشان ما يحصلش لخبطه في اللعب. مش مهم يا عزيزي، المهم هي بقت ماشيه كده زي الكيبورد كده، عملناها كده فحفظناها كده. ايه اللي جاب اليه جنب الب جنب السين ما تعرفش، ومعلش يعني ليه ازاي القاعده فوق بتنشر غسيل، هي كده، هذا ما وجودنا عليه. كمان منظمين البطوله حطوا ما يشبه الدريس كود. اللبس الابيض في ابيض ده مش عشان تطلع في المنام، لا ده بيعكس الضوء وبيعبر عن الرقي اللي البطوله بتمثله. وبمرور السنين ماركات الموضه بدات تستغل هذا الدريس كود عشان تطلع كوليكشن لازياء وملابس مستوحاه من التنس. وما ينفعش نتكلم على ويمبلدون من غير ما نجيب سيره الفراوله بالكريمه، دي كانت اشطوطه ويمبلدون، الترند الحلو، وهي عاده ايقونيه موجوده من سنه 1877 لحد هذه اللحظه كطقس ثقافي مرتبط بالتنس. مش بس بالتنس، لا ده كمان مرتبط بالصيف الانجليزي. حسبه التعديلات اللي حطها هنري جونز على التنس دي خلت الماتشات ممتعه اكتر ومليانه اثاره اكتر. بنشوف 22 لعيب بيشاركوا في اول بطوله لتنس العشب في ويمبلدون. الجمهور يا عزيزي كان قمه في الشياكه، نبلاء جايين يشجعوا، عصيان فضه وقبعات وفساتين وشماسي، مفيش حد من دول هيقوم يشتم الحكم. البطوله هيكون نجاحها نجاح ساحق، وهتفضل موجوده لحد النهارده كواحده من اهم بطولات التنس في العالم. من وقتها شعبيه التنس فضلت تزيد ما قلتش، وليها ابطال محبوبين زي الاخوين ويليام وايرن سترينج، دول اللي كانوا نجوم اولمبياد باريس سنه 1900. في الاولمبياد دي عدد اللعيبه الفرنسيين كان اكبر بكتير من عدد اللعيبه الانجليز، كدليل على ان التنس انتشر جامد في فرنسا. ولان الجو في جنوب فرنسا حر وما فيهوش مطره كتير، فالشمس كانت بتبوظ ملاعب العشب بسرعه، فبالتالي عملوا نوع ارضيات جديد من الطوب الاحمر المطحون، واللي اصبح علامه مميزه على الملاعب هناك. اتعرف بعد كده بالملاعب الرمليه الريد كلاي. ابو احمد بشوفها في القنوات الرياضيه، بيبقوا 12 قناه رياضيه بشوفها في القناه ال7، الملاعب اللي هي البنك دي، واللي بتتلعب عليه لغايه النهارده بطوله الرولان جاروس، البطوله اللي اتلعب في باريس واللي تعتبر تاني اهم بطوله في العالم. لكن يا عزيزي لحظه التغيير الحقيقيه لشعبيه التنس جت بعد الحرب العالميه الاولى في ويمبلدون 1919، المكان اللي شهد صعود واحده اسمها سوزان لينجلون، البنت الفرنسيه اللي دخلت التاريخ مش بس بلعبها المميز لكن كمان بستايلها وبحضورها. سوزان لبست جيبه قصيره بالنسبه لوقتها مع كارديجان ملون، تصميم واحد من اشهر مصممي الازياء الباريسيين. كانت كمان بتربط على راسها شريط حرير كانها راقصه باليه في استعراض، وكل ماتش كانه ليله العرض بتطير زي الفراشه بين النقط وبعضها، بتحط ميك اب، بتسلم على الجمهور، ممكن تلاقيها تقف تاكل. ناس كتير ما كانوش حابينها، كانوا شايفينها فرنسيه وقحه، ولكن الجمهور ما كانش فارق معاه كل الكلام ده. الستات كانوا بالذات بيحبوها جدا، شافوا فيها نموذج للمراه القويه والطموحه. ومن سنه 1919 لحد سنه 1926 سوزان ما خسرتش غير ماتش واحد بس،
وكسبت 21 بطوله وميداليتين ذهب. اللعيبه كانوا بيقيسوا نجاحهم بعدد النقط اللي في البطوله يقدروا ياخدوها منها. يعني لاعبات التنس تيجي تعاير بعض كده، يلا يا اللي خسرت من سوزان فرق كذا، انا خسرت منها فرق اقل منك. وفي سنه 1926 سوزان كسرت اكبر تابو في التنس، قررت تبقى لاعبه محترفه وتلعب بمقابل مادي. الثقافه وقتها كانت ان التنس لعبه للهواه مش للمحترفين. اللعيبه الكبار كانوا يتحايلوا على ده ويتكافئوا بطرق ملتويه، لان اكبر جريمه في الوقت ده ان انت تبقى محترف صريح بيلعب عشان فلوس، هتبقى مجرد مرتزق يا ابو حماد، مرتزق، وبالتالي ما يبقاش ليك مكان في صف النخبه الاجتماعيه. هنا كان قرار سوزان صادم جدا للعالم، الا انه هيكون كتالوج ومانيفستو للنجوم اللي جايين من بعدها. سوزان هتظهر في الراديو وتعلن عن برفانات، تمضي عقد ب $75,000 عشان تعمل جوله استعراضيه في امريكا. كل حركه بتعملها بقت برعايه جهه ما، ناقص بقى يجي لها حاجات من شين وتعمل لها انبوكسنج وتنزل ببرومو كودز من طلبات سوزان 50% على الشاورما او الكرواسون. سوزان المره دي بقت بتارجت جمهور جديد يمكن ملوش مكان في ويمبلدون، لكنه لقى نفسه في ملعب جانبي او عرض جماهيري شبه الحفله. سوزان غيرت شكل التنس وزودت كمان من شعبيته. ويمبلدون في 1919 كان فيها 7 دول مشاركه. قبل وفاه سوزان سنه 1938 كان وصل عدد الدول المشاركه ل 38 بلد. التنس بقى لعبه عالميه، بيتلعب على النجيله في نوادي الاغنياء وعلى الملاعب التراب في ايطاليا وفرنسا، وفي امريكا كانت بتلعب على الاسفلت، ربنا ما يكتب لك لا وقوع ولا اصابه هناك. ورغم شعبيته الجارفه الا ان التنس فضل مسرح لصراع الطبقات. النوادي الخاصه ما كانتش بترحب بلعيبه الطبقه العامله، انت عامل انت استنى، بينما الطبقه المتوسطه شافت في التنس وسيله تعمل من خلالها هويتها الاجتماعيه. الحدث اللي بعد كده خد شعبيه التنس في حته ثانيه بقى كان يونيو 1937 لما البي بي سي اذاعت اول ماتش تنس مباشر من ويمبلدون، اتذاع على شاشه محطه ووترلو في لندن. التلفزيون بدا يشد جمهور جديد للتنس ما يعرفوش اي حاجه عن اللعبه، عشان نشوف سنه 1961 مشاهدات اللعبه في حاله انفجار. 14 مليون اتفرجوا على ماتش نهائي السيدات. وفي سنه 1967 حصل التحول اللي كان مستنيه كل عشاق التنس لما بتتنظم اول بطوله بتجمع بين الهواه والمحترفين في ويمبلدون، بطوله بدعم من البي بي سي، ودي كانت ضربه البدايه الحقيقيه. سنه 1968 بيبدا ما يعرف بالعصر المفتوح للتنس، الاوبن ايرا. خلاص انتهى زمن الهوايه، اصبح التنس رياضه الصيت والغنى، زي ما كان دايما بيقول كابتن اسماعيل الشافعي. ده عزيزي بالمناسبه لما تعرفش، اول لاعب مصري وعربي يوصل للعالميه ويوصل تصنيفه لل 34 عالميا، اسماعيل الشافعي افتكروا. اسماعيل الشافعي كان من القليلين كمان اللي لعبوا في بطولات كبيره زي ويمبلدون، وكان له بصمه وتاثير كبير على اجيال كتيره حبت التنس بفضله. في الاوبن ايرا فلوس اللاعبين بقت خياليه، بيكسبوا من الجوائز ومن الدعايه وعقود الرعايه، وابطال التنس بقوا ايقونات عالميه في الاعلام، ناس زي بيلي جي كينج وجون ماكنرو. وهنا الاباء بيبداوا يشجعوا ابنائهم وغصبهم على لعب هذه اللعبه اللي هتبقى تذكرتهم لعالم الفيم والفورتون، عالم الاضواء والمال والجيلاتي. عندك مثلا ريتشارد ويليامز ربى بناته فينس وسيرينا في فقر شديد جدا، كان كل امله يخليهم لاعبات تنس محترفين، وبالفعل الاثنين بقوا من اغنى واشهر الرياضيات في العالم. وهيخلد قصه الراجل ده فيلم كينج ريتشارد. ده يا عزيزي الفيلم اللي ويل سميث خد عليه جائزه الاوسكار في الحفله اياها، فاكر الحفله اياها لما سيره الجماعه جت على المسرح فطلع بقى ضرب العم كريس روك وقال له ما تتكلمش كده على ويل، انت عارف يا عزيزي بينادي على مراته باسمه، يعني رجاله واحد في العالم بيسميها حتى على التليفون المجيد. وكمان عندنا النجمه الالمانيه شتيفي جراف اللي برضه ابوها كان بيغصبها تلعب تنس، وطبعا جوزها اندريا اجاسي اللي بدانا بيه الحلقه في الاول، بطل العالم في التنس اللي ما بيحبش التنس. الاهتمام الاعلامي خلق جيل جديد شايف لعيبه التنس كانهم ابطال خارقين، واللي بدات كلعبه ترفيهيه للنبلاء تحولت الى رياضه كونيه عالميه. النهارده بقى في اكتر من 60 بطوله دوليه للمحترفين، ده غير دوري الدول بطوله الاساتذه، وطبعا البطولات الاربعه العظمى الجراند سلامز، ويمبلدون ورونالد جروس وامريكا المفتوحه واستراليا المفتوحه. اللعبه بقت سريه وكمان ضاغطه جدا. نجاح وبرستيج اي لعيب بقى بيتقاس بعدد البطولات والالقاب اللي خدها. اللي بيخسر في الدور الاول من اي سلام بيكسب على الاقل $100,000، ده غير طبعا الاكسبوجر والظهور الاعلامي قدام المعلنين. شركات الشامبو هتموت على لعيبه التنس. قد تظنون ان الابيض يخفي القشره، ولكني اعاني منها، ولكني لن اقول لماذا، لاني استعمل الشامبو الذي طلبه مني المعلن. سأنزل صورته على الشاشه لاني لا اذكر اسمه، كله بقى كان في المعلن منه، مع ان ده تاني يا عزيزي، ده اللي ما راحش، ده اللي راح وخسر ومشي، ده مضربه نضيف طلع من اول دور. عشان كده لما نتكلم على اسطوره التنس لازم تبقى عارف ان ده وراه دولاب بطولات. لاعب مثلا زي اجاسي عنده 8 بطولات جراند سلامز، وغريمه اللدود الاسطوره الامريكيه بيت سامبراس. سيرينا ويليامز عندها 23 بطوله، ده رقم يا عزيزي خرافي. وخد بالك يا عزيزي ما ينفعش اكلمك عن التنس والاساطير من غير ما احكي لك على بابوات المجال. تنس الرجاله في العصر الحديث هيكون على موعد مع الثلاثه الكبار ذا بيج 3. سنه 2003 بيلمع نجم الشاب السويسري روجر فيدرر المايسترو اللي هيخطف قلوب الملايين. فيدرر يا عزيزي ما كانش بيلعب تنس، لا والله ده كان بيرقص باليه. حركته في الملعب رشيقه جدا وهاديه جدا، الناس كانت شايفاه بيكسب بسهوله من غير مجهود، ودي كانت حاجه بتستفزه جدا. مش لازم عروق وش تطلع على المسرح عشان تعرفوا ان انا مطرب شاطر، كوني بعرف اعملها بشكل يبدو سهل لا يجعلها سهله. دي كانت حاجه مضايقاه لدرجه ان هو بعد ما اعتزل ولما جت جامعه دارتموث تكرمه بالدكتوراه الفخريه وقف قدام الخريجين الجداد والقى
ألقى كلمة تاريخية عنوانها effortless is myth، السهولة هي خرافة. فيدرر سنة 2003 بدأ يكسب بطولات كأنه بيجمع طوابع. الناس بدأت تقول هو ده الجوت، هو ده أعظم لاعب في التاريخ، الواد بيكسب كده بالتليفون. وبالفعل يا عزيزي فيدرر بينهي مسيرته سنة 2022 وهو معاه 20 بطولة عظمى. خد بالك أنا بتكلم على البطولات العظمى، مش تقول لي أنا مصنف أول في بطولة 100 غمر المفتوحة، شغل الدورات الرمضانية ده ما ينفعش. فيدرر يا عزيزي بينهي مسيرته وهو على القمة، ولكن مستحيل تلاقي قصة عظيمة من غير ما تلاقي خصم قوي. هنا بيظهر رافائيل نادال، الكينج اوف كلاي، المراهق الاسباني الفذ اللي دخل الساحة سنة 2005 زي العاصفة ولحد النهارده سايب بصمته واسمه. رافا زي ما الناس بتسميه بحركته الشهيرة فاموس، اللي نص لعيبتنا في مصر عارفيننا بيها ومش فاهمين يعني ايه. راجل عنده كاريزما وعنده طلة، واللوجو بتاعه لوجو الطور الاسباني وهو فعلا كان طور. الكورة البعيدة كان بيجري عليها ويلحقها، بيحارب على انقاذ كل كورة كأنها عيل من عياله، كأنه بيلعب اخر بونت في حياته. توني نادال عم رافائيل والمدرب بتاعه خلاه من وهو صغير يلعب بايده الشمال بالرغم انه ايمن. ده طبعا يا عزيزي مش محتاج اقول لك كان كابوس لخصومه. ضربة الفور هاند المميزة بتاعته عليها توب سبين روعة 3300 لفة بالدقيقة، اللهم صل على النبي. ده الار بي ام بتاعه 3300. الفراري يا عزيزي الار بي ام بتاعها 9000، لفته تلت فراري، وده بيخلي شكل الكورة عنيف جدا وصعب جدا تتصد. نادال انهى مسيرته سنة 2024 ب 22 بطولة عظمى، منهم 14 رونالد جروس. نادال تربع على قمة الاراضي الترابية لدرجة ان هم عملوا تمثال ضخم في ملعب رونالد جروس. فيدرر ونادال صدروا كمان جنب موهبتهم صورة للبطل. فيدرر كان صورة للشاب الراقي الانيق السويسري، ولد ارستقراطي برنس نازل يلعب تنس، لدرجة اللعيبة كانت تتريق عليه تقول ده ناقص ينزل الملعب بالبدلة. ويمكن يا عزيزي وجود حد زي ده هو اللي رجع للتنس رونق الجنتلمان، ورجع الطبقة العليا للعبة بقوة. ملوك وامراء ومشاهير بيحضروا ماتشات. بيل جيتس بنفسه لعب ماتش استعراضي مع فيدرر، في ماتش كان اول مرة فيه فيدرر يدخل ويمبلدون كمتفرج بعد اعلان الاعتزال. اللي استقبل فيدرر في المنصورة الملكية هم برنس اند برنسس اوف ويلز، وقفوا مع الملعب كله والجمهور يسقفوا له لحد ما دخل وحيا الجمهور، والناس ما عادتش غير بعد ما قعد. رولكس ربطت اسمها بيه كصورة للرقي والتميز. على الناحية الثانية شركة ريتشارد ميل اللي برضه بتصنع ساعات عايزة تنافس. رولكس خدت فيدرر، طب هناخد احنا نادال. يلا نادال مثل صورة تانية للاعب التنس، الشباب والجرأة والالوان الصارخة والقطات. اللوجو بتاعه لوجو علبة البلويف حاطط طور. اقول لك عزيزي على معلومة بس ارجوك ما تحسدوش، لان انت عارف لاعب التنس عمره قصير وبعد المعاش مفيش تامين صحي. ساعة يا عزيزي رافائيل نادال اللي كان بيلبسها في الماتشات ثمنها ايام ما كان هو بيلعب $860,000. بالرغم من سيطرة رافائيل نادال وفيدرر على الساحة العالمية، بس دايما كان معاهم حد اتلتيكو مدريد كده دايما بيزاحم. كان في دايما لعيب صربي محتل المركز الثالث بيحاول يتخطاهم دايما ومش عارف. بعد سنين من المحاولات والجهد وصلت بيه انه يغير نظامه الغذائي بالكامل. مفيش كريب، مفيش بيتزا كريب، كل ده ممنوع. اللاعب يا عزيزي اللي بكلمك عنه هو نوفاك جوكوفيتش. يا ابو احمد انا عارفه، مش ده المصري اللي بيلف حول العالم وبيعلمنا حاجات عن العالم؟ يا حبيبي ده اسمه حجاجوفيتش. ابوس ايدك اسكت دلوقتي، خلينا نركز في الراجل. بقول لك غير نظامه الغذائي وما عادش باكل كريبات. جوكوفيتش كان ملقب بالجوكر او نولي زي ما كانوا محبينه بينادوه. اشتغل على مرونة جسمه وقوة صبره وتحمله، بقى بيدرس كل خصم، بيتوقع كل ضربة، بيكسب كمان في اسوأ الظروف. ورغم الجمهور اللي كان غالبا ضده فضل جوكوفيتش يشتغل ويجمع بطولات. فضلت السلحفة تزحف لحد ما جوكوفيتش بقى في صدارة الارقام، معاه 24 بطولة عظمى. يعني مش بس اكتر من نادال وفيدرر، لا ده اكتر كمان من سيرينا ويليامز. خد بالك كمان ان جوكوفيتش لسه بيلعب لحد دلوقتي، ولسه برضه في ناس كتير ما بتحبوش لانه جه حطم كل الارقام القياسية بتاعت نجومهم زي فيدرر ونادال. السبب الاهم يا عزيزي في ان شعبيته مش كبيره زيهم هو البيرسونا. جوكوفيتش بيتنافس كتير جدا وبيكسر مضارب، بيلعب تلاقيه على نفسيه الخصم، تلاقيه ياخد بريكات طويله عشان يشتت انتباه المنافس. دي تصرفات بعض الجمهور بيعتبرها مش اخلاقيه في لعبه زي التنس، ولكن بالارقام جوكوفيتش هو الانجح. دلوقتي يا عزيزي بعد ما عرفت كل حاجه عن اللعبه تاريخها وارقامها، خلينا نحاول نفهم الجيم نفسه. ايه اللي يخلي لعبه بسيطه تستنزف بطل زي اجاسي مثلا، وتخلي واحد زي جوكوفيتش بيكسر مضربه بالغضب، وفيدرر يدي محاضره كامله انها مش سهله ابدا على فكره؟ تعالى معايا يا عزيزي ننزل يلا لارض الملعب. ارجوك البس حاجه فوق الركبه عشان انا بغير عليك. اول حاجه يا عزيزي في الجيم هو الارسال، السيرف. شايف المؤثرات الصوتيه؟ لسه بسمع صوت الجزمه. محمد رشيد ومحمد حسام صارفين. اول حاجه في الجيم هو الارسال او السيرف زي ما قلت لك، دي الضربه الافتتاحيه. اللاعب بيقف ورا خط القاعده ويضرب الكوره ناحيه منطقه الخصم. بس قبل ما تفكر تجرب بنفسك خليني اقول لك حاجه مهمه. المنظر اللي بيبان قدامك سهل في السيرف الافتتاحي ده، لو انت لعبته قدام اي لاعب محترف في احتمال محترم جدا ان انت ما تلحقش تشوف الكوره وهي معديه من جنبك. متوسط سرعه الارسال بتوصل ل 180 كيلومتر في الساعه للسيدات و200 في التنس الرجالي. الكوره بتتحرك بسرعه عربيه لشاب مخمور ماشي على طريق ما في الساحل. انا شايفه بيعمل حادثه دلوقتي. الكوره فيزيائيا
بتتحرك بشكل سريع جدا اكبر من ان الادراك الواعي يقدر يتصرف، وده معناه ان لعيبه التنس بيرجعوا الارسال بشكل لا واعي. واحمد حاسس انك بتخفلني في اخر 5 دقايق في الحلقه، انا مش عايز اروح حته الراجل النمساوي دي، امي ما فيهاش حال. في كتاب ذا انر جيم اوف تنس بيقول الكاتب ان اكبر مشاكل لعيبه التنس مش في اساسات الحركه ولا حتى في الحاله البدنيه، ده غالبا اسهل جزء في الموضوع اصلا. اغلب المشاكل بتكون متعلقه بالحاله الذهنيه للعيب. يعني انت لو دخلت ماتش مع حد اقوى منك وفي دماغك انه يكسبك، فانت كده خسرت الماتش من قبل ما تلعب، روح. النوع ده من الصراعات بيكون هو النوع الاصعب، فيفضل التحدي الحقيقي ازاي تخلق حاله ذهنيه مظبوطه، ازاي تكسب المعركه الداخليه اللي بتحصل جواك وانت ماسك المضرب. خلي بالك يا عزيزي ان ده لمده ماتش كامل. وارد نقطه حلوه تخليك تتغر فتخسر، وارد نقطه يجيبها المنافس فيك حلو فتخاف فتخسر برضه. عشان ما تخسرش الكتاب هيكلمك عن ذاتين، تو سيلفز. اول سيلف هو العقل الواعي، ده اللي بيتكلم في دماغك وبيحكم عليك وبيقارنك بغيرك، هو اللي بيقول لك ركز ازاي ضيعت الكره دي. عيب. السيلف واحد ان انت كل ما تفكر وتحلل كل ما بتبعد عن الاحساس التلقائي بالجسم والحركه. انت لو فكرت ثانيه هتلحق الكره ولا مش هتلحقها، مش هتلحقها. وهنا يجي السيلف 2، الجسم والعقل اللاواعي، ده الاوتوماتيك منه، ده الجزء التلقائي اللي فيك، الجسد اللي بيتحرك بشكل طبيعي من غير تعليمات. زي مثلا انت بتمشي من غير ما تفكر، بتضرب الكوره بشكل تلقائي من غير ما تحسب انت بتعمل ايه. قوه بقى الذات الثانيه دي ان هي فعليا اللي بتلعب، المباراه قرار لحظه، مفيش وقت للتفكير. ودي عشان تقويها محتاج تتدرب اكتر واكتر، لدرجه ان الحركه والضربه واتجاهها وقوتها بتبقى متسيبه على ايدك، ما تفكرش فيها عشان تعملها. عشان كده ابو اجاسي كان بيخليه يضرب 2500 كره في اليوم عشان ما يفكرش وهو بيضرب. السر بقى اللعبه الصح هو اللي يخلق مساحه من الثقه بين ذات واحد وذات اتنين، تبقى انت المدرب اللي بيشجع بدل ما يزعق. السيلف 2 كمان هي اللي بتساعدك تتخطى البانيك اللي بيحصل لك لو جالك مثلا اصابه. عشان كده يا عزيزي اللعيبه الكبار في التنس غالبا بيبقوا بدأوا من سن 4 أو 5 سنين، تدريبات شاقه وقاسيه، حياه اجتماعيه صفر، صحاب صفر، عيله صفر، حتى الاعيان والفسحه صفر. عشان كده يا عزيزي اجاسي بيقول انه تنس از ذا لونلي سبورت. لاعب التنس بيقف لوحده كتير، بيقف لوحده وهو بيلعب، بيقف لوحده وهو بيتدرب، بيقف لوحده وهو بيكسب على المنصه. دي يا عزيزي لعبه بتتوصف انها لعبه ذهنيه، وشطارتك فيها ان انت تركز على التركيز نفسه. ربما اجمل جمله ننهي بيها هذه الحلقه هي جمله اللاعبه بيلي جين كينج: التنس لعبه ساحره، اشبه بمزيج مثالي بين الحركه والعنف، كل هذا يحدث في جو من الهدوء التام والسكينه. اظن يا عزيزي دلوقتي تقدر تشوف التنس بعين مختلفه، بره اناقتها وهدوءها، قادر تشوف صعوبتها وعنفها وقسوتها على ابطالها. المفارقه يا عزيزي النظره دي ممكن تخليها لعبه ساحره اكتر في عينيك. انت عارف يا عزيزي ايه ساحر اكتر من التنس بكتير؟ الحلقات اللي فاتت والحلقات الجايه انزل بص على مسلسل احنا على اليوتيوب، نشترك القناه. تعرف يا عزيزي ليه بيستخدموا لعيبه التنس ويطلعوهم مع الاقمار الصناعيه فوق؟ ليه يا ابو حميد؟ عشان ارسالهم بيبقى مبسوط. ايه؟ عشان يا عزيزي ارسالهم بيبقى مظبوط.